بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شيوات ناديه. اليوم حضرت لكم الهرقمه بالحمص، كتجي رائعة لذيذة بزاف بطريقة مبسطة. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. كما كتشوفوا عندنا هنا واحد الكمية ديال الكرعين، تقريبا غتكون هنا نص كيلو. دابا غنقطع لهم بصله، عندي هنايا جوج بصلات كما كتشوفوا، جوج بصلات متوسطين. المهم نقطعهم عليهم هكذا. دابا غنوضع عليهم الملح حسب الذوق، الحرام ممكن تزيدوا الا خص، ديروا القياس ديالكم يعني ما تكثروش. غنضيف واحد المعلقة ديال الكركم عامرة، واحد نص كاس ديال الماء، حيت كندير غير الزيت البلدي ما كنبغيش يتحرق ليا، ضروري كندير داك الكاس الماء وزيت البلدية. المهم تقريبا ربع كاس هكاك. دابا غنحطها فوق البوطه تشحر لينا، تشوفوا ما غنديرش العطريه دابا، بلاتي شوية تشحر باش ما تحرقش لينا. ندوز غير داك الكركم، كيبغي يتقلى شوية، ما ندير الماء، ولكن المهم ما نديرش العطريه دابا، واحد شوية وعاد نديرها. كما كتشوفوا البصلايه تشحرات لينا. دابا غنضيف واحد المعلقة كبيرة ديال القزبر والمعدنوس، معاها واحد 3 دريصات ديال الثومه. من هذه المرحلة عاد غنضيف العطريه. عندي هنايا معلقه صغيرة ديال سكينجبير، راس معلقه ديال نص معلقه ديال القرفه، ونص معلقه ديال القزبر حبوب، راس معلقه ديال الابزار، وراس معلقه ديال الكمون. صافي غنضيف هاد العطريه ديالنا هكا. صافي ونخلط هكا مزيان، نخليهم يتشربوا هاد العطريه مزيان. نخليهم واحد 5 دقائق ونرجع معاكم. كما كتشوفوا دابا حنا خلينا واحد 5 دقائق تشحر. دابا غنضيف مطيشه، عندي واحد 2 حبات ديال المطيشه اللي حكيتهم. اللي بغى يقطع يقطع، ماشي مشكل، انا كتعجبني هكا محكوكه. هي راه كتختار لينا المريقه، كتزيدها واحد المدة. صافي نخليها واحد شوية باش نضيف ليها الماء. ودابا غنضيف الماء. الماء راه طايب، طيبته. المهم غنضيف واحد الكمية حيت باقا غندير الحمص باش يشرب ليا، نشرب داك الماء. صافي دابا غنسد على الكوكوط. دابا غنجهد عليها غير تصفر صفارة ونقص لها حتى الحد. عندنا هنايا الحمص راه بيتو ليلة كاملة تقريبا، زلافه ديال الحمص من كان باقي يابس من فزكتو تقريبا راه كيعطي جوج زلايف. دابا هذا انا سديت على الكوكوط واحد نص ساعة، من بعد عاد غنضيف هذا الحمص. كما كتشوفوا دابا راه حليت عليها، غنضيف الحمص. دابا سقطرتو من الماء، المهم غسلوه مزيان الحمص قبل ما تفزقوه، من الاحسن يتغسل قبل، تغسل مزيان تيحيد منه داك التراب والحجر وداكشي كاع اللي كيكون فيه ديك الغبرة صافي. ومن بعد عاد تفزقوه في الماء. صافي دابا غنسد عليه، وما نسد عليه واحد نص ساعة ونشوف ديك الساعة الا طاب ليا الحمص هو هذاك ما طابش، حيت كاين شي حمص ما تيكونش طيب، كاين اللي تيكون طيب دغيا كيطيب وكاين اللي ما تيكونش طيب، المهم على حساب الحمص. غنسد عليه نص ساعة ونرجع معاكم. شوفوا دابا نحلو على الكوكوط ديالنا نقلبوا الحمص ديالنا واش طاب. كتشوفوا هو طاب، الكرعين ديالنا حتى هما طابوا، كنبرك عليهم كتدخل المغرفه. صافي دابا حتى نتلاقاو في التقديم. كما كتشوفوا الطبق ديالنا هو وجد، كيجي رائع لذيذ بزاف. المريقه كما كتشوفوا جات خاطره معلكه. كنتمنى هاد الطبق ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا ب les likes وبالكومونتيرات، واللي اول مرة غيشوف القناة يشترك ويفعل الجرس فضلا وليس امرا. والى اللقاء مع شواء اخرى من شهوات ناديه.